ازاي تعملوا المحشي ده باسهل الطرق في مطبخ ماما؟ يلا بينا. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ ده مطبخ ماما معاكم. النهارده هعمل محشي بدنجان، ولادي طلبوه مني، قعدت اقول لهم خليه بكره خليه بكره، نفسهم ياكلوا محشي بدنجان ولحمه وملوخيه، فتابعوني وشوفوا الحلقه للاخر. دلوقتي هنحط توابل الشوربه. التوابل طبعا بنجيبها من عند العطار، وحطيت بصلايه وفلفل وطماطم، وهنحط اللحمه اهي تستوي. وتابعوني يا حبايب قلبي للاخر بقى، هنسيبها تستوي دلوقتي وبعدين ايه هنعمل الصلصه. اهو يا حبايب قلبي معاكم هنعمل الصلصه بتاعه المحشي. نحط البصله، يا حبايبي البصله بقى ايه بندبلها كده، يعني تقطع حاجه بسيطه. اهو يا حبايب قلبي هنحط الصلصه. اهو يا حبايب قلبي الصلصه هسيبها تتسبك، وبعد كده هنجيب بقى الثوم والخضره، وتابعوني نشوف هنعمل ايه للمحشي النهارده بتاع ولادي. في ناس ما بتعملهاش بتوم، ما كنتش بعملها، ما اكدبش عليكم ما كنتش بعملها بتوم الاول، من ساعه ما دقت التوم فيها الصبع بقى يتاكل كله، والمحشي الحله كلها بقت تتاكل، حاجه كده فوق الخيال. وست كبيره طبعا هي اللي معلماني المحشي ده. بعدين الخضره، حاطه الملح على فكره على الصلصه، يعني الملح قبل الثوم وقبل الخضره. ماشي. توابل المحشي، ادي الرز اهو. اللهم صل على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنقلب كله بقى ببعضه كده، وهحشي بقى على كده خالص. الريحه بقى مش عايزه اقول لكم، عارفين حبه الثوم اللي حطيتهم دول؟ يعني مش عايزه اقول لكم، ما شاء الله على الريحه والله، جربوها وهتدعوا لي والله. انا كنت قاعده اقول توم في قلب المحشي مش عارفه ايه، لا التوم في قلب المحشي بقالي سنين، انا بقالي سنين او عمر بقيت اعمل التوم في المحشي بجد، بينطق ريحته، بيبقى طعمه جميل قوي. والخضره شكليها كزبره على بقدونس وشبت، كتري منها. عايز تقطعي فلفل بس قطعي، عايزه تقطعي موسم الشطه البارده، على فكره اليومين دول في شطه بارده، اللي ما بيحبش حراق عايز يحط بارده على حراق يحط. قرن شطه احمر، ما الشطه الحمراء خلصت من عندي، عشان كده حطيت اللي هي الخضره دي، وبارده على فكره عشان الاطفال، انا معايا اطفال، ما يبقاش المحشي ايه حراق وكده. هم طلبوا مني هقول لهم لا يعني. كده خلاص اهو، اقعد بقى احشي وهرجع لكم. واجي برضه اهي اللحمه دي بتستوي تمام، وكده خلصت خلطه المحشي. انا عملت المحشي، عملت بدنجان وفلفل. ما الكرنب بقى ايه سلقته بس مش هلفه دلوقتي، هو ونصيبه، ممكن بكره او كمان شويه والف عين الحله في التلاجة. دلوقتي هحط الشوربه على المحشي الفلفل والبدنجان بس كده، هسيبه بقى يستوي، وتابعوني هوريلكم ما يستوي يبقى عامل ازاي. اهو يا حبايب قلبي انا بخرط الملوخيه، والبدنجان بيستوي والفلفل على النار، واللحمه الاخرى بتستوي. وتابعوني بقى نعمل شويه ملوخيه حلوين. انا استويت خلاص، كل ده عشان خاطر ولادي. يوم العزومات خدوا بالكم برضه انا ببقى كده برضه، واكتر من كده كمان.
يعني يمكن بجهز مثلا لو بعمل ديك رومي ولا حاجه ببقى مجهزاه في التلاجة قبلها بالخلطه، عشان انتوا عارفين اللحمه بتاعته لازم تتشرب الخلطه بتاعته. بجيب حقنه كبيره كده من الصيدليه واحقنه، وان شاء الله برضو تابعوني هعمله قريب ان شاء الله. حلت بقى الكرنب انا سلقت الكرنب بس مش طبعا مش هقدر عليه. فلفل وثوم تمام، وما غليت قمت جايه نازله بالملوخيه، بس نسيت اصور الايه اللي انا وانا بحط الفلفل والثوم نسيت اصور، بس هو لازم تحطيها والفلفل كمان، بتبقى ريحه الملوخيه وطعمها حلو قوي. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ الطشه. الطشه اهي حطيت حتت ليا زي ما بيقولوا او بيض، ننزل بقى بالكزبره والثوم كده. اهو يا حبايب قلبي الطشه اهي حطيتها كده، خلصنا خلاص. طشه الملوخيه عملتها خلاص كده، جربوها. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بألف هنا على اللي هياكل. تابعوني يا حبايب قلبي، هنغرف الاكل واوريهولكم في الاكل. اهو يا حبايب قلبي الاكل خلص خلاص، وجرفت اهو المحشي والملوخيه والشوربه واللحم. يا جماعة ما تنسوش طبعا الاشتراك في قناة ماما، وتفعلوا زر الجرس، وتكتبوا لنا احلى كومنت منكم، وتشجعوها وتعملوا لايك علشان عيلتنا تكبر معاكم وبيكم. وهدوء انا قدامكم انا وماما الصبع اهو. بسم الله ما شاء الله، تحفه يا جماعه. طبعا ما تنسوش الاشتراك زي ما قلت لكم يا حبايب قلبي، ولو عايزين اي وصفه اكتبوها لها تحت في الكومنتات. كان معاكم مطبخ ماما يا اجمل حبايب يا حبايبي. وطبعا اكتبوا لنا كل اي اكله انتوا عايزينها تحت في الكومنتات. سلام.